لكم وموديلات كلش حلوة ولطيفة وباسعار جدا مناسبه. شوفوا جمال هاي الدشداشه، ما احكي لكم فخامتها شلون، يعني انا متاكدة 1,000,000% انه بالتصوير مظلوم الموديل هذا ايش قد ما حلو راقي. سعر 10.5 فقط، توفر بعده الوان. شوفوا جمال الوانه، الخامة مالته قطيفة كلش حلوة، فشوفوا الالوان اللي تحبوها كلها وفرنا لكم اياها، كلش حلو راقي هذا الموديل. تعالوا خل اراويكم شوفوا بعد اشياء. اراويكم هذا اللونها، شوفوا جمالها كلش كشخه وحلوه، الخامة مالتها كلش حلوة، يعني ابد ما راح تندمون اذا تاخذوها. تعرفون شنو اللي يحبون لك اشياء جلسات تصوير هيك شغلات كلش راح تستفادون من عندها، يعني كلش حلو وراقي. بنفس الوقت وفرنا لكم هذا الموديل اللي تبدي قياساته من عمر 12 سنة لحد العمر 16 صح؟ اي شوفوا الجمال مالتها، خامتها قديفه كلش حلوة وراقيه، بسعر 11750 بس. توفرت بهذا اللون وهذا اللون الثاني هو اللون الاصفر. شوفوا الجمال مالتها كلش حلوة، وهواي موديلات ثانية حلوة ومختلفة. شنو حابين اراويكم موديلات؟ يلا تعالوا اراويكم هذا الموديل مع الجمال مالته، اناقته ايش قد حلوة. طبعا هذا 2 X large القياس بسعر 29.25، خامتها خفيفة وحلوه بنفس الوقت. تقدرون تختارون اي شيء يعجبكم ويناسبكم، راح تلقوه متوفر بالكوفره شارع فلسطين.